الخواتيم، هذا متفق عليه، هذا متفق عليه. هو كرة ترجع للنادي الاهلي، ترجع الكرة مرة أخرى أهلاوية. السيد حمدي، السيد حمدي خطيرة جدا، السيد حمدي والهدف الأول، والهدف الأول النادي الأهلي عن طريق ناجي جدو، عن طريق ناجي جدو في وقت قاتل في الدقيقة 43. النادي الأهلي يتقدم 1-0 ويقلب مصير البطولة. 1-0 للنادي الأهلي على التوغل من اللاعب سيد حمدي، يحط الكرة لناجي جدو، هو جدو في المرمى جول. 1-0 تقدم منطقي للنادي الاهلي، 1-0 للفريق القاهري. هنا الكرة الطويلة، هنا الخطاف في الدفاع وراء المدافع الهشري. سيد حمدي يعمل اكسلراسيون، يهرب على الهشري، يحط كرة في طبق والتسديدة ممتازة، ولاعب الخبرة جدو يفتح بوابة التسجيل. إذا 1-0 للنادي الاهلي في الشوط الأول في وقت قاتل. في الفترة الأولى النادي الاهلي يسجل هدف التقدم. الحقيقة روح انتصارية كبيرة لعب بها الفريق المصري في هذه الفترة الأولى في هذا الفاينل. كرة ممتازة جدا وملعوبة بأمان، هو تعانق الهشري، يرجع مشكلة للترجي في الوسط، خطيرة برشا، 2-1 وكرة خطيرة وكرة من وليد سليمان والهدف الثاني. الهدف الثاني لوليد سليمان، الهدف الثاني بعد خطأ كارثي في دفاعات النادي الاهلي اللي نقول يضمن البطوله بنسبه توصل 99%. النادي الاهلي كان افضل من غير كلام، النادي الاهلي كان احسن بكثير اليوم. ترجي الغيابات ذبحته، الغيابات قلقته. وليد سليمان ينحي الكره للاعب بن منصور، يعمل كره ممتازه اللي قلت الورقه الجوكير للمدرب البدري، ويسجل الهدف الثاني، يسجل 2-0 للنادي الاهلي. تحب تحكي الآن معنويا بدنيا فنيا نفسيا. الكاس يذهب للقاهرة مع هذا الأسرار للنادي الأهلي. هدفين ل0 للنادي الأهلي. هنا الكرة ينحيها بالمنصور، هل كان هناك خطأ أم لا؟ هل كان ممكن الحكم بوشعيب يزفر فاول في الرواق اليمين اللي تعدى منه الأهلي مرتين ونقطة ضعف وكرة خطيرة وفرصة والهدف الأول من يانيك. الهدف الاول من الكاميروني، الهدف الاول كان في بالي بالطريقه هذه راني حكيت في 0-0 يانيك، راني حكيت في 0-0 يانيك. ويانيك نيانك في كرة بوعزي كان اعطيتها لبوعزي راهو حطها وجدي والنتيجه 1-0 للترجي. على كل حال قدر الله وما شاء فعل. هنا كرة، هنا البلالي وهنا وجدي بوعزي، يوسف البلالي يعطي باس والترجي يذلل الفارق في الدقيقة 84. الترجي يحتاج إلى معجزة الهدفين، لأنه 2-2 كما نذكر قانونيا لا تكفي للبطولة ولا لركلات الترجي.